من عمل بيده فهو عامل، ومن عمل بيده وعقله فهو صانع، ومن عمل بيده وعقله وقلبه فهو فنان. قدس نفسك، فأنت لست خطة احتياطية ولا علاجا مؤقت، فإما كمال أو زوال. الخلاف الطويل يعني كلا الطرفين على خطأ. يفكر الوطني بالأجيال القادمة، أما السياسي فيفكر بالانتخابات القادمة. قابلت الكثير من الأعداء، ولكن أسوأهم نوعا هؤلاء الذين يسمون أنهم أصدقائي. كانوا سابقا يسجنون الناس لأنهم يسرقون،